بسم الله الرحمن الرحيم وعهد غزوه وحلال حرموه وحرام حللوه ونفاق نصروه وقدر أضمروه وبطن فتقوه وضلع كسروه وسك مزقوه وشمل بددوه وذليل عزوه وعزيز أذلوه وحق منعوه وإمام خالفوه اللهم العنهما بكل آية حرفوها وفريضة تركوها وسنة غيروها وأحكام عتلوها وأرحام قطعوها وشهادات كتموها ووصية ضيعوها وأيمان نكثوها ودعوى أبطلوها وبينة أنكروها وحيلة أحدثوها وخيانة أوردوها وعقبة ارتقوها ودباب دحرجوها وأزياف لزموها وأمانة خانوها اللهم العنهما في مكنون السر وظاهر العلانية لعنا كثيرا دائما أبدا دائما سرمدا لا انقطاع على مده ولا نفاد لعدده يغدو أوله ولا يروح آخره له ولأعوانهم وأنصارهم ومحبيهم ومواليهم والمسلمين لهم والمائلين إليهم والناهضين بأجنتهم والمقتدين بكلامهم والمصدقين بأحكامهم اللهم عذبهم عذابا يستغيث منه أهل النار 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 آمين.